لازم تبدا تبعت لي جواب جديد لان فات 6 اشهر. هو بعت له خطابات من شهر مارس لحد 4 ايام فاتوا. هو ده السؤال. ولا يرد اتحاد الكوره، لا يرد على الاطلاق. انا رايح بكره ان شاء الله. انا بقول لك طب هتحتاج وقت قد ايه عشان تقول لنا هذه؟ هشوف الاوراق زي ما قلت لك. اذا تبين ان هناك مش مخالفات، مش ملاحظات، ولا ملاحظات، ولكن هناك اهدار للمال العام او شبهه اهدار المال العام، فانا ضد. وانا مش غير موقفي يا محمد. استاذ مرتضى، هتحتاج يعني بكره ممكن تقول لنا، ولا بعد بكره، وتاجي يوم يومين ثلاثه تقول لنا فعلا لا انت ليك دعوه بالقضيه او مالكش دعوه بالقضيه؟ انا مش الورق بكره وخلاص. وعلى فكره سمير زاهر عنده مستشار قانوني، عنده ناس قانونيين كتير، لكن هو لما بيتاخد رايي، واخد بالك، انا ما عنديش مشكله. لو حسيت مهندس صار بشخصن القضيه وبينتقم لاسباب شخصيه، القصه مش مخالفات، انا ضد. لو لقيت ان فعلا في مخالفات ماليه تستحق انها تروح للنائب العام، وهذه المخالفات تصل لاداره جرائم استيله وتسهيل استيله واداره المال العام، محدش هيقبل مننا ابدا يا محمد في السد. بس انا كقاضي تمام اشوف ما اسمحش. انا بس حضرتك طبعا قلت كل اللي انت عايزه، لكن انا هختم كلامي معاك. انا لا اشخصن الامور، انت تعلم جيدا انني لا اشخصن عمري الامور، وانت يمكن كنت او مقربين مني جدا كمصدر في السنوات السابقه الكثيره السابقه. عمر ما شخصنت الامور يا استاذ مرتضى. واذا كان الكابتن سمير او اتحاد الكوره، مش عايز اقول الكابتن سمير يعني واخليه باسمه، اذا كان اتحاد الكوره رفع عليها قضايا او رحت محكمه الجنايات، فده قدري كاعلامي وكصحفي، اترفع علينا قضايا كثيره، لكن ده لا يمنعنا ابدا من الحديث او من الكلام او من كشف الحقائق. محمد انا بشكرك جدا. انا بشكرك يا استاذ مرتضى. واذا حابب تبقى موجود معانا بعد ما تشوف بكره الموضوع وتيجي تشرحه لنا بالظبط، يبقى ده شيء يشرفنا يا استاذ مرتضى. انا شرفني اطلع في مودرن، اطلع معاك واطلع مع مدحت شلبي، قناه محترمه زي قناه الحياه دلوقتي، وزي دريم، وزي قنوات كثيره، وزي المحور. يعني انا لو بكره ان شاء الله يعني تمكنت ان انا اشوف الورق، ما عنديش مشكله اكون عندك بكره. يبقى اكلم حضرتك على الساعه 2 3 الظهر، تكون حضرتك اكدنا الموضوع. انت بتكلمني الساعه 3 الفجر، مش بيتك وانا تحت امرك. مش عايزين نقول الكلام ده قدام الناس بقى. انت عارف انا بنام قبل 5 الصبح، انت عارف طبعا. وانا كمان انت عارف. ماشي. شكرا جزيلا استاذ مرتضى منصور، رئيس نادي الزمالك السابق او الاسبق، على كل هذه التوضيحات. قدرك يا ابو حميد اللي انت جيت في الوقت